السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا إخواني أخواتي المتابعين الكرام، في إطار الحلقات الخاصة التي نقدم لكم بشرح مختلف الإعلانات ديال الولوج إلى أسلاك الوظيفة العمومية. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نهضروا على واحد المباراة ولا مباراتين خاصة بالجماعات المحلية. فقبل ما نبداو في الشرح، كنتمنى من جميع الإخوة والأخوات اللي تيشاهدونا أنهم يشتركوا معنا في القناة ويفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد ديالنا. ما تنساوش انكم تبارطاجيو la vidéo مع الاصدقاء ديالكم اللي هما مقبلين على البحث على المباريات برسم هذه السنة ديال 2020. اذا كيف ما كتشوفوا معايا الاخوة والاخوات، في الاعلان الاول المتعلق بمباراة توظيف تقني من الدرجة الثالثة السلم 9 بجماعة اولاد بوعلي النوجه. هذه المباراة هذه خاصة بتوظيف تقني من الدرجة الثالثة السلم 9، تقني متخصص في الهندسة المدنيه. اليوم المباراة غادي تنظم يوم 27 دجنبر على الساعة 9 صباحا بالإعدادية التأهيلية الحسن الأول بنفس المجال الترابي ديال هذه الجماعة هذه. كما قلنا، التخصص هو تقني متخصص في الهندسة المدنية، يعني génie civil. بالنسبة لملف الترشيح اللي تيتكون منه ال dossier، بالنسبة للإخوة والأخوات اللي بغاو يترشحوا، طلب خطي يتضمن الاسم العائلي والشخصي للمترشح وعنوانه وإمضاءه، سيرة ذاتية تحمل صورة المترشح، نسخة مشهود بمطابقة الأصل البطاقة الوطنية التعريف، نسخة مشهود بمطابقتها الأصل الدبلوم في التخصص المطلوب أو إحدى الشهادات المعادلة المحددة طبقا لمقتضيات النظامية الجارية بالعمل، مصحوبة بنسخة من قرار المعادلة، ثلاثة أظرفة تحمل الطابع البريدي والاسم الشخصي والعائلي للمترشح وعنوانه الشخصي وبريده الإلكتروني. بالنسبة قالوا لنا في المادة الخامسة: ترفض طلبات الترشيح التي تنقصها إحدى الوثائق المذكورة، يعني في حالة ما نسيتي شي وثيقة من هادو فراه مباشرة ال dossier ديالك تيتلغى. بالنسبة لطريقة الإيداع الملفات، تودع ملفات الترشيح مباشرة بجماعة أولاد بوعلي النوجة، مكتب الشؤون الإدارية والقانونية والموارد البشرية بالمقر الكائن بجماعة أولاد بوعلي النوجة، قيادة بني مسكين الشرقية، دائرة البروج، عمالة إقليم سطات، أو تبعث بواسطة البريد. يعني عندك جوج ديال الطرق: يا إما تحطو نيت بيدك في هذا المقر ديال الجماعة هادي، أو لا تصيفطو لهم عن طريق البريد. بالنسبة لآخر أجل لإيداع هذه الملفات هو الجمعة 18 دجنبر كآخر أجل لتلقي الملفات على الساعة 4:30. إذا هادشي تيتعلق بهذا الإعلان الأول. نمشيو نشوفو الإعلان الثاني. بالنسبة لهاد الجماعة ديال عين السبيت اللي غادي تنظم مباراة لتوظيف تقني من الدرجة الثالثة السلم 9، تخصص الهندسة المدنية أو الأشغال الكبرى أو مسير الأوراش. بالنسبة لتاريخ إجراء المباراة هو يوم 20 في شهر 12 2020 على الساعة 8:30 صباحا بمقر ثانوية إعدادية الإمام البصيري. منصب واحد اللي مخصص لهاد المباراة هادي. بالنسبة لملف الترشيح، في هذه الوثائق: طلب الترشيح لاجتياز المباراة، نسخة مطابقة الأصل الدبلوم، نسخة مطابقة أصل بطاقة التعريف الوطنية، نسخة من عقد الازدياد، ظرفان يحملان الطابع البريدي والعنوان الشخصي للمترشح. تودع ملفات الترشيح بمكتب الضبط بجماعة عين سبيت أو عن طريق البريد. جوج ديال الطرق: يا إما تحط ال dossier كذلك، يا إما تصيفطهم عن طريق البريد. آخر أجل لتلقي الملفات هو 30 في شهر 11 2020 على الساعة 4:30 بعد الزوال، يعني التوقيت الإداري. إذا هادو هما المباريات اللي كاينين الإخوة والأخوات في هاد جوج ديال الجماعات اللي ذكرناهم. بالنسبة للإخوة والأخوات اللي مهتمين أنهم يترشحوا لهاد المباراة، فما عليكم إلا أنكم توجدوا هاد الملفات وترسلوها عن طريق البريد في حالة ما كنتو بعاد أو لا كنتو قراب، أو لا كان شي عندكم شي شخص اللي غادي يحط لكم ال dossier، فممكن تحطوا ال dossier بيديكم بدون الولوج إلى البريد. في النهاية كنتمنى التوفيق لجميع الإخوة والأخوات اللي مقبلين على جميع المباريات كيف ما كان النوع ديال هاد السنة هادي. بالتوفيق للجميع طبعا، وكنتمنى منكم أنكم تشجعوني عن طريق الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش توصلوا بجديد ديالنا، وكذلك تبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء ديالكم اللي هما مقبلين على هاد المباريات إن شاء الله. وإلى اللقاء في فيديو قادم بحول الله.